نعم المجيد نعم المجيد ما شاء الله ما شاء الله دخل في مصر ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. والله المستعان على ما تصفون. الله الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله جميل جميل ما شاء الله ما شاء الله. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله يا أستاذ ما شاء الله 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 جميل جميل. وأسروه بضاعة. الله أكبر الله أكبر. والله عليم بما يعملون. الله الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله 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 ما شاء الله. ما شاء الله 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 ما شاء الله. ما شاء الله ما شاء الله جميل ما شاء الله. اللهم زد فديد ما شاء الله ما شاء الله. وشروه بثمن بخس
وكانوا فيه من الزاهدين. الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. وقال الذي اشتراه من مصر لامرأته أكرمي مثواه عسى फूल बेटा कम कम ज्यादा फूल वो गले में نعم شيخ. وكذلك مكنا ليوسف في الأرض ولنعلمه من تأويل ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. والله غالب على أمره ولكن أكثر الناس لا يعلمون. وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الله ما شاء الله. وقالت هيت لك وقالت هيت لك وقالت هيت لك وقالت هيت وغلقت الأبواب وقالت هيت لك قال ما
قال معاذ आवाज खोले, आवाज قال معاذ ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله جميل ما شاء الله. قال إنه لا يفلح الظالمون. صدق الله.